أنا كثير بحبوني وشخصيتي كثير ضعيفة. ليش؟ خجولة من شو؟ ليش؟ وإذا عندك رفقات ما بحبوك شو بدك فيهم؟ ليش؟ هذا اللي بيسبب الشخصية الضعيفة، إنه بنخلي ناس بحياتنا نحن ما بعزتهم، نحن عارفين إنه